أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. ما شاء الله. افتح عليك. شرح الله صدرك. اللهم زيد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الله ما شاء الله. خالدين فيها نزلا من عند الله ما شاء الله. جميل. نزلا من عند وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله. سبحانك يا رب. الله اللهم زيدك. خاشعين لله
أحسنتم يا ولد، اللهم زيد. أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. ما شاء الله، تمام يا ولد، أحسنت ما شاء الله. أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. الله تعالى، الله. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. ما شاء الله، ألا الله ترى رائع. نعم ما شاء الله. اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. الله ما شاء الله، وفقنا يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحمنا يا رب. الله. نعم عليك. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني. ما شاء الله، أكرمني يا رب، أكرمني يا رب. ما شاء الله، أحسنتم. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني. كلا أحسنت، أحسن هذا الوقت. ما شاء الله، كلا بل لا تكرمون اليتيم يا الله، وفقنا يا رب. ولا تحاضون على طعام المسكين. الله، وفقنا يا رب. يا سلام، يا سلام، وفقنا. وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. الله تعالى، اللهم زيدنا. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا. الله، ما شاء الله، أديتم وأحسنتم. ما شاء الله، جميل. وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. ما شاء الله माशाअल्लाह। महफिल मुसाबकत में खूबसूरत तिलावत कलाम पाक पेश कर रहे थे बिलाल कोसंबा। मोहतरम हाज़िरीन इजलास, जैसा कि आप